لما جربت الايفون 13 برو ماكس قبل سنة ذكرت ان ايفون مثالي للمستوى اللي وصله من ناحية التقنيات والثبات بالاداء والمواصفات، والشيء اللي كنت منتظره انه ابل ايش بتسوي مع الايفون 14 برو. فالان بعد التجربة اقدر اقول لك ان الايفون الجديد يتميز بمجموعة امور رائعة وبرضه تقنيات مختلفة، ويمكن ما شفنا هذه النقلة بالايفون من ايام الايفون اكس. فنعم يعني من الايفون اكس حتى الايفون 14 برو وال14 برو ماكس خلينا نتعرف عليها وعلى تجربتي الشخصية في هذا الفيديو. بذكر لك المراجعة والامور اللي اعجبتني وكذلك الاشياء اللي تمنيت انها تكون موجودة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله مسهلا وحياكم الله في فيديو جديد معنا عبد الغفيص، واليوم بقدم لك مراجعة وخلاصة تجربتي للايفون 14 برو ماكس واللي تقريبا صار لي استخدمه حوالي اسبوعين. طبعا قدمت لك استعراض للمزايا وكذلك المواصفات وايضا الفروقات بين البرو وكذلك العادي وغيرها من الفيديوهات اللي اتمنى انك تطلع عليها في وصف الفيديو، وكذلك تشترك بالقناة لو كنت غير مشترك حتى ما يفوتك المحتوى القادم بإذن الله عن الأجهزة وكذلك الشروحات. بداية خليني بس أرجع معك شوي للآيفون إكس وفكرة التصميم الجديدة وإزالة زر الهوم والاعتماد اللي هو على الفيس آي دي. ووقتها شفنا النوتش والتصميم اللي كان شاشة كاملة مع القطع اللي موجود بالأعلى واللي كان شيء جميل، لكن الآن بعد 5 سنوات أقدر أقول لك أنه أبل غيرت بهوية التصميم بشكل واضح. مع دايناميك ايلاند كثير ناس كانت تتضايق من موضوع النوتش وانه ما في فايده يعني من هذا القطع. فالان الايفون 14 برو حصل على الجزيره الديناميكيه واللي فعلا اشوفها شيء جميل ورائع بعد الاستخدام وتكاملها مع التطبيقات وكذلك تجربتها باكثر من طريقه وكيف ان المطورين بيدعمونها. فكل هالامور بتقدم لك تصميم جميل ووصول سريع للمعلومات وكذلك استفاده من هذا المكان اللي موجود فيه الحساسات وكذلك الكاميرا. وباذن الله ناوي اتكلم فيديو كامل عن هذه الميزة وكيف تجربتي معها، فبتحصل بإذن الله الرابط بالوصف لو كنت مهتم. طبعا الكلام اللي بنقوله أو المراجعة تشمل 13 برو وكذلك تشمل 13 برو ماكس. طبعا هوية تصميم الجهاز من الخلف ما تغيرت، كذلك الوزن هو نفسه ما تغير واللي شخصيا أشوفه ثقيل شوي من ناحية الماكس، خاصة مع الاستخدام الطويل ممكن إنه يتعبك ومسكة الجهاز. لكن أرجع وأقول أنا شخصيا مستعد إني أتحمل هذا الوزن مقابل البطارية ومقابل الشاشة الكبيرة. لكن لو أنت شخص تتضايق من الحجم الكبير فمباشرة اتوجه للبرو وأمورك بإذن الله تمام. وبالمناسبة سويت فيديو كامل مقارنة بين 14 برو وال14 برو ماكس، أتمنى يفيدك أنه من ناحية التجربة فالجهازين متشابهين فقط في بعض الفروقات البسيطة. طيب لو نجي للشاشة فصار عليها 3 تحسينات جديدة. الأولى اللي هي الجزيرة الديناميكية واللي تكلمنا عنها قبل شوي، كذلك السطوع صار الآن أفضل بكثير من قبل ويوصل حاليا 2000 نتس، وهذا ترى رقم كبير جدا وفعلا أشوفها من أفضل الشاشات اللي جربتها من ناحية السطوع. وعلى فكرة هذا نفس السطوع اللي في شاشة أبل البرو ديسبلاي XDR الكبيرة. طيب إيش يفرق معاك لما يكون السطوع عالي؟ أهم ميزة أنه تحت أشعة الشمس أو لما تكون بمكان خارجي أو حتى بمكان إضاءته عالية بتشوف الشاشة بوضوح وكأنك جالس بمكان داخلي، بعكس بعض الهواتف اللي لما تطلع ما تقدر تشوف الشاشة أو تكون خافتة. فعلا هنا مع التجربة أشوف أنها جميلة جدا موضوع السطوع. أيضا التغيير الثالث في الشاشة اللي هي الميزة الجميلة الشاشة الدائمة أو Always On Display، واللي اتوفرت الآن لأول مرة في هواتف الآيفون مع ال14 برو وال14 برو ماكس. وهذه فكرتها أنها بتعرض لك الوقت وبعض المعلومات مثل التاريخ أو شحن الجهاز وأجهزتك الثانية من خلال الويدجت وغيرها من المعلومات اللي تقدر تضيفها على شاشة القفل. طبعا الفكرة منها أنك ما تضطر تشغل الشاشة كل شوي حتى تعرف الوقت مثلا أو بتشوف الشحن وغيرها من المعلومات. وطبعا هي اختيارية، لو حبيت تسكرها تقدر تلغيها من الإعدادات. وعشان أسهلها عليك هي نفس الفكرة الموجودة في ساعات أبل تقريبا، وهنا ممكن أول ما تستخدمها بتحس إنه الجهاز شغال طول الوقت، لكن مع الوقت إنك يعني بتتعود عليها. في بعض الناس تضايقوا منها، أنا شخصيا يمكن أول يوم فقط كذا يعني ما تعودت، بعدين الأمور إنه مشى تمام. لكن يجي سؤال مهم، هل وجودها يستنزف البطارية أو يصرف الطاقة؟ الجواب المختصر نعم، لكن مو ذاك الاستهلاك الكبير. ويمكن لو أنت شخص تشغل الشاشة وتسكرها كثير بتستهلك بطارية أكثر من لما تكون الشاشة الدائمة شغالة. وهنا جربت خلال 7 ساعات ونصف تقريبا مثل ما تشوف استهلك 4% فقط من البطارية مع تشغيل الشاشة الدائمة. فأقدر أقول لك إنها ما راح تأثر عليك أو على البطارية، وبترجع طبعا لسلوكك أثناء الاستخدام. طبعا خلال هذه الفترة اللي جربتها كان الجهاز
على وضع الطيران، وكان الهدف أحسب استهلاك الأولويز أون ديسبلاي. والشاشة أكيد بتدعم البروموشن واللي بيعطيك 120 هرتز، الأدابتيف. طبعا من ناحية البطارية لو بتكلم عنها فكأداء تحسنت بعد التحديثات الأخيرة، وخاصة لما جربت التحديث 16.1 واللي الآن هو بالبيتا وبيتوفر للجميع قريبا. هذا فرق الاستهلاك بشكل كبير، لكن بشكل عام تقريبا هو نفس استخدام الايفون 13 برو ماكس، واللي اشوفها بطارية ممتازة وبتكفيك طوال اليوم. طبعا هذه بترجع لكثافة استخدامك، ولو انت تعاني حاليا من استنزاف للبطارية بقول لك اعطي الجهاز وقت كافي حتى يتكيف على استخدامك، زائد انه انتظر التحديث القادم لانه بيفرق مع الاستهلاك عن اول ما تشتري الجهاز. ايضا الكاميرا فصار عليها تحسينات ومزايا رهيبه. اول شيء صار عندك دقه 48 ميجا بكسل لاول مره في الايفون، هذه طبعا تحتاج انك تفعل وضع التصوير الخام او الرو حتى تعطيك الدقه الكامله. كذلك تم اضافه خيارات اكثر للتقريب، وصار عندك ال 2x مع 3x وال1x، وكذلك العدسه الواسعه. وهنا شخصيا حبيت تواجد ال 2x في تصوير البورتريه. سابقا كنت لما ابغى اصور على 3x وتكون الصوره قريبه مره اضطر اني استخدم ال1x وما يكون العزل بنفس جمال الصورة وهي قريبة. فالآن وجود خيار 2x أشوفه جدا رهيب، وشخصيا بعتمد للتصوير بكثرة مع الأوضاع الثانية بكل تأكيد حسب ما تطلبه الصورة. والآن مثل ما تشوف هذه بعض الصور والنتائج اللي أخذتها بكاميرا الهاتف، وبكل تأكيد أشوف أن التصوير جميل جدا ورائع. وكعادة الآيفون يعني شخصيا أشوف أنه من أفضل الأجهزة اللي قاعدة تقدم لك تصوير مناسب بأغلب الأوضاع. طبعا الكاميرا ما اقتصرت على الفوتو، أيضا عندنا الفيديو صار فيه مزايا جديدة وكذلك تحسينات. أولها الوضع السينمائي، صار الآن تقدر تصور فيه بدقة 4K مع 30 إطار، وهذه برضه تحسين جميل لو أنت من الناس اللي تحب تصور بالوضع السينمائي. لكن الميزة الجديدة اللي هي وضع الأكشن، وهي عبارة عن مانع اهتزاز بنفس الكاميرا، هذه لما تفعلها وتتحرك بيثبت لك الاهتزاز بشكل كبير. وهذه رهيبة لما تكون مثلا على دراجة أو تجري أو حتى تتحرك وتصور فلوج مثلا أو أي تغطية عندك، بتشوف كيف إن الكاميرا صارت ثابتة كأنك مركب مانع اهتزاز أو جيمبل. وعلى فكرة حتى بدون وضع الأكشن مود بتكون الكاميرا ثابتة أكثر من قبل بتصوير الفيديو. فشخصيا أشوف الكاميرا اتطورت بشكل كبير، والمصورين انفتحت لهم مزايا رهيبة، وبإذن الله بتشوف النتائج والإبداعات الرهيبة للكاميرا خلال الأيام القادمة. تابعني أكيد على انستغرام وكذلك تويتر، بنشر النتائج بشكل مستمر. طيب كل هالمزايا اللي تكلمنا عنها تحتاج أكيد معالج قوي، ومعالج يساعد بمعالجة وتحسين الأداء والجرافيكس سواء للدايناميك آيلاند أو حتى مزايا الشاشة، كذلك الكاميرا والتصوير والجرافيكس والألعاب. فمع معالج ال A16 بايونيك الجديد، وهو أول معالج 4 نانومتر من أبل، يعني حتى صار قبل معالجات الماك، فبهذا المعالج بتحصل على أفضل أداء. وهنا المعالج صحيح إنه أفضل من المعالج الماضي، لكن لو بتكلم عن تجربة مستخدم بشغل ألعاب بيستخدم السوشيال ميديا والتصوير ومونتاج الفيديوهات ال 4K على الجوال، فالمعالج بيعطيك أداء أكثر مما تحتاج، وما راح تعاني أبدا من مشاكل بالاستخدام أو حتى بطء عند الضغط على الجهاز. يمكن من الملاحظات اللي واجهتها كان في حرارة بسيطة أول ما استخدمت الجهاز، خاصة أثناء التصوير ومع تطبيقات الطرف الثالث مثل سناب وتيك توك، لكن بعد التحديثات الأخيرة اللي وصلت اختفت تقريبا وما عادت مثل أول. وعلى فكرة التحديثات أنا أشوف أنها حلت مشاكل كثير، يعني حتى مشكلة اهتزاز الكاميرا اللي شخصيا أبدا ما واجهتها، لكن هذه أيضا تم حلها مع مجموعة أمور، وتحسنت البطارية، يمكن هذا أهم شيء عن أول استخدام. كذلك أشوف مسألة بروز الكاميرا أنها زادت أكثر من السابق، ممكن حاليا تحتاج أنه يكون في كفر حماية حتى ما يضايقك البروز بشكل كبير. وبرضه وصلتني أسئلة أنه أي سبب هذا البروز. أول حاجة عندك زيادة حجم السنسور، كذلك السنسور شيفت الجديد أو الجيل الثاني للكاميرا كلها زادت الحجم. وهنا أرجع لنفس نقطة الحجم وزن الجهاز، أنه الواحد يتحمل هالأمور أو يقول ما عندي مشكلة مقابل الفائدة اللي بيحصل عليها، لكن هي كتنبيه حتى تاخذ بالك من الموضوع. أيضا تمنيت لو قدم شحن سريع أكثر، خاصة أنه الآن بنفس قوة الشحن اللي شفناه في الآيفون 13 برو اللي هو 20 واط، ولكن حسب التجربة بيعطيك حتى 30 واط، لكن تبدأ تتناقص مع اكتمال الشحن. طبعا من ناحية المقاومة فهو يحمل معيار الاي بي 68 ومقاومة الماء والغبار، وكذلك عليه طبقة مقاومة للزيوت وبصمات الأصابع.
أخيرا مسألة السعر برضو أحب أنوه عليها، لأنه كان في تعليقات كثير بالفيديوهات السابقة أنه أبل زادت السعر وهو نفس الشكل. طبعا موضوع الشكل اتكلمت عنه وأنه فعلا صار فيه نقلة وتغيير من الأمام، كذلك بالتقنيات الموجودة. لكن موضوع السعر، فالسعر نفسه هو نفس سعر الآيفون 13 برو و13 برو ماكس أول ما نزل، ما تغير السعر ولا زاد، مع أن التوقعات كانت أنه بيزيد، لكن أنه تاخذ تقنيات جديدة ومعالج برضو جديد وشاشة أفضل، وكذلك الكاميرا النقل اللي صارت فيها، وبنفس السعر السابق أشوف إنها جيدة. ومن وجهة نظري الشخصية الهاتف قدم تقنيات مختلفة عن السابق، لكن يمكن مو الكل يحتاجها. وهنا من اسمه البرو للمحترفين أو للناس اللي تبحث عن مزايا إضافية. فلو أنت شخص ما يهمك الكاميرا، بقول لك بكل تأكيد أبدا لا تأخذ البرو، رح خذ العادي أو البلس، أو حتى لو أنت معك 13 برو أو 12 برو وما تفرق معك مزايا الكاميرا الجديدة، فالهواتف اللي معك لا زالت هواتف جيدة ممتازة، وخليك عليها، ممكن ترقي مع الايفون 15 السنة القادمة. لكن لو أنت شخص مصور وتهمك مثلا مزايا تصوير الفيديو الجديدة، شخص معجبك الشكل الجديد الدايناميك آيلاند أو حتى مزايا الشاشة، فبقول لك هذا خيار رائع وممتاز وبيستمر معك فترة طويلة من الدعم، وأكيد مع الأداء العالي. فكالعادة شاركوني رأيكم بالتعليقات عن الهاتف، ولا تنسى الاشتراك واللايك، وأشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم.